هم؟ واه. السلام عليكم اخوات اخوان. انا كمبتدئه غندير واحد القناه ان شاء الله. اقول من نبدا به الكلام ديالي: اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. انا ان شاء الله غادي ندير واحد القناه فيها غير انا كنخدم، يعني ما عنديش الوقت باش ندير داكشي ديال الطياب ولا الحلوى ولا هادي. يعني كنخدمو من 7 الصباح حتى 7 ديال العشيه. انا القناه ديالي عبد ليا في اسبانيا، يعني انا كنخدمو من 7 الصباح كما قلت حتى 7 ديال العشيه. يعني ما كاينش الوقت باش ديري شي حاجه ديال الطياب ولا شي حاجه هكا. المهم بحال السبت والحد كيكون عندنا شي مرات السبت نص نهار، الحد ما كنخدموش. ايوا ان شاء الله نشارك معكم غير روتينيات هكا ديال الخدمه، ديال الفلاحه، ديال تجربتي هنا في اسبانيا، كيفاش بنادم كيبني راسو، كيأسس الحياه ديالو، كيفاش الحياه ديالنا تدوز. بزاف ديال الحوايج اللي مريت منها، كاينه الزوينه كاينه الخايبه. ان شاء الله نشارك معكم كلشي. الا قبلتوا عليا ودعمتوني بلي لايك وديروا ضغطوا على الجرس ديال الاشتراك ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد مني ان شاء الله. ونتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون خفيفه على القلب ديالكم. ونتمنى يا ربي تساعدوني حتى انا باش ندير هاد القناه ديالي، باش نعاون راسي ان شاء الله الا كتب الله، مهم افاده واستفاده باش نفيدكم انا بالروتين ديالي اللي كان بالحياه ديالنا، كيفاش تدوز، كيفاش الحوايج اللي دازت عندنا، كيفاش توصلنا هنا. المهم كاع الحوايج الا بغيتو شي حاجه، اللي بغى شي حاجه يسولني في لي كومونتير وانا نجاوبو. ايوا ندير عليها كاع فيديو ولا شي حاجه هكا. والخدمه هذه غير راني نصور واحد الشجيره كاينه خرجت هذا النهار الحد ما قداماش، خرجت ولدي يتعلم شويه البشكريب. ايوا ونضربوا دويره في الشمس باش نرجعوا ان شاء الله نوجدوا الحوايج ديالنا في الدار. ايوا المهم ان شاء الله تنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم. ايوا اللي بغات شي حاجه تسولني عليها ان شاء الله.